مقاد دابا. Astral vous présente la maison de rêve. Des effets modernes, des couleurs vibrantes, une ambiance saisissante. Avec Velouto, la maison de vos rêves devient réalité. دابا مزيان، ولكن خاص هما يكونوا أثناء يسمعوا. إلقاء الدرس توعوي حول أهمية صحة الفم والأسنان بأحد المدارس الابتدائية. عاودت لكم الدراري تلق الاوعوي اللي جاو يديروا لينا في سيدي موسى، عاودت لكم عليه ولا لا؟ story time خفيفة في الحبس هذه مباشرة وساحي شي من الورقة، ما كاين لا فهمتي ساحي. واحد النهار سيدي بالاثنين جات واحد الجمعية، جا واحد العيادة لحد التيران، قال لك الدري اللي ضارين ودني ولا اللي ضاروني فوق ولا فيه السكريه ولا فيه شي حاجة، انا ما دارني والو، انا دارني غير قلبي مقولب مشدود على والو، كنا مشدود على شي 100 مليار ولا مشدود على شي، مشدود على تخربيقه فهمتي، مشخوش وانا وفي الحبس. قلت لكم كنبغي نخرج من الزنزانة حنت 5 متر على 3 متر 20 واحد، واخا يقولوا لك اجي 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 تمسح الخرا غتخرج تخرج، راه عرفتي شنو هي؟ راه ماشي اكتظاظ، راه الزحام السي وهبي. ما تقولش لهم في البرلمان السي وهبي، انا راه مواطن مغربي كنخاطبك، وكنحترم سيدنا وكنحترم اخنوش وكنحترمك انت، وقبل اخنوش كنحترم مولاي الحسن ومولاي رشيد، علاش نتوما كنحترمكم حتى الرابع والخامس، وكنحترم سيدنا. كندوي معاك كمواطن كيشوفوا 300,000 واحد مغربي في البد ديالو، كنطالب منك كوزير عدل باش تبني لينا السجون، وما تبقاش تقول لهم في البرلمان الاكتظاظ. حنا الشعبوية كاين الزحام، كتدخل من ال cour مع 12 بنادم كيبدا يقاد في التشوبينات ويبدا يقرب في البصله، و5 متر على 3 متر بالطواليط حاشاك. ما كرهتش هاد الفيديو يدوز في البرلمان حاشاك، 5 متر على 3 متر بالطواليط حاشاكم في البرلمان، وبنادم كيبدا يقرب البصله مع 12، وبنادم كينوض حاشاكم يدير كاكا مع 3 الصباح والتناعس، حتى كيضطر واحد يشعل كارو ويبقى يدير ليه باش تولي غير ريحه الكارو، كنضطروا نشموا الكارو على ريحه الخرا. كنتمناو تبنيو لينا سجون، كنتمناو اي مسجون يكون عنده بياض ديالو فين ينعس، راه حرام 20 8 ناعسين في ناموسيات، اللي هما 4 البياصات، واحد فوق واحد و12 واحد في الارض. كيف تنام وانت اصلا لا تنام؟ هذه رسالة كنوصلها لكم، سمحوا لي لعلي الصوت ديالي عليكم، واحتراماتي ولكم واسع النظر. قلت لكم مني جات عندنا هاد الجمعية للحبس، انا مع كنبغي غير نخرج مع الزحام، قلت لهم مريض وانا ما فيا والو، خرجت قيدوني. مني خرجت هاد الجمعية بداو كيدويو معايا، قلت لي اش فك؟ انا كنفكر كنقول اش فيا، اش فيا، تعطلت مع ممدوزي، شنو نقول لها؟ فيا السكريه. قلت لها فيا السكريه، قالت لي وي حاول تولي تمشى في ال chambre. قالت لي مثلا ال chambre ملي تكونوا جالسين كتفرجوا الدراري في ال chambre ديالكم في السجن في الحبس، وليت تمشى ال chambre هي ال chambre فين كنعسو حنا. وانا نقول لها لا لا، قلت لها ال chambre راه 5 متر ولا 3 متر بالطواليت 20 واحد. قلت لها راه لا انت بغيتي غتنوض حتى كالطواليت خاصك دقيقة وانت كتقول لهم ولا والله حتى فيا البوله. قلت لها راه مصيبة، وهي تقول لي انا ما عرفتش. قالت لي هاك هاد الدواء، وعطاتني واحد الدواء ومشيت نتحوى. والله يرحم ليهم الوالدين والله يكثر خيرهم. وانا خرجت بصحيحتي خير ودليل. اي سجين كيخرج بصحيحته ما عندك ما تقول. الناس في مصر وفي تونس وفي ناميبيا كيخرجوا معطوبين بدنيا، وبعداك تخرج من الحبس اذا راه الماكلة زوينة. هذا الفرق. السلام عليكم. شكون؟ جايب لي تقول وحده انا داير live في تيك توك ساعة. لا ما كايناش في الدرب. ما كايناش في الدرب. حتى البسيسيك بيسوخ ستاف حتى هو ما كاينش. دراري ندير هاد المضادر ولا نخلي الاخرين؟ الو. دخل OBS، دخل نشوف واحد اللعيبة. حنا ولينا في OBS، انا شوف فين كنا شوف فين ولينا. هاي. دوك 3 13. ما ندخل الثانية هاي. دخل اللي قبل الاخر، اللي قبل هذيك. لا هذا دابا خدام ديال ال cam، سير الاخر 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 الاخر، وراك شي موسم. اسمعني دابا، شو دابا واش مزيان، شو دابا واش مزيان، وقول لي راه تعلمت، بديت نتعلم هادشي، راه قال لي خاصك الوقت جاي لهادشي، فهمتي؟ شو دابا واش مزيان؟ المهم خدام هذه الكاميرا دابا. لا لا 100% دابا ديال ال casque، 100% دابا ديال ال casque. يا ربي تكون شاعله طفات هاد القحبه. 100% ديال ال casque خدام، تعلمت اذا. لا الله ينعل طب امكم. الصوت ناقص، شنو ندير لك اخويا؟ ها هو الصوت هذا هو جات setup game، ها هو مبرونشينو على هاد الشيء هذا. اش قربنا للصوت، اش ندير لك الصوت هنا اخويا؟ مزيان مزيان مزيان، ناضي الحوا الحوا دوا صافي. يا ربي يبقى هكا، يا ربي يا ربي اللي باغي تبقى هكا يا ربي.